السلام عليكم ومرحبا بكم في لا فورماسيون ديالنا ديال الرياضيات. الدرس الاول هو لي سويت. البلان ديالنا في هذا الدرس غادي يكون مقسم على ثلاثه. غنبداو بلي سويت نيميريك متتاليه عدديه، سويت اريتميتيك متتاليه حسابيه، وسويت جيومتريك. نبداو بالسويت نيميريك، نديرو واحد ان بتي رابيل. لونسومبل دي نومبر بالنسبه لي نساو ولا ما كيعرفوش. كاينين لونسومبل دي نومبر غيال هو اللي فيه الارقام والاعداد لي بوزيتيف ونيجاتيف، وفيه حتى الزيرو وفيه الكسور. وكاين لونسومبل دي زونتيي ناتوريل، هذا فيه الاعداد بوزيتيف وفيه صفر. وان ديالنا هنا كما كتشوفوا ان راه انكلو في ار. وكاينين دوطخ اونسومبل بحال زد و كيو، ان انكلو دون زد انكلو دون كيو وكل شيء انكلو دون ار. دونك المتتاليه العدديه هي كل فونكسيون من اي انكلو في ان. هذيك اي انكلو في ان، مثلا من 2 ل5 ولا من 1 ل6 ولا vers R vers l'ensemble R. مثال U من I ال R N كتعطينا UN. نبينو هنا في واحد المثال صغير، مثلا UN égale à 2N plus 1، U de 2 égale à جوج في جوج plus 1 égale à 5. UN بين قوسين كتسمى سويت نيميريك، و UN كتسمى الحد العام للمتتالية ou bien le terme général. ناخدو واحد المثال صغير باش توضح لينا. V من N نجمة N étoile. N نجمة هي N ناقص زيرو، ما فيهاش الزيرو، سواء كيكون الرقم 1 ولا 2 ولا 3 4 5، ما فيهش الزيرو، ما فيهش الأعداد السالبة. من N نجمة ال R و N كتعطينا 4 على N plus 1. نكالكولو لو تيرم جوج. V2 égale à 4 demi plus 1. Donc le terme général هو Vn, le premier terme هو V1, deuxième terme V2 et ainsi de suite. دابا ندوزو نشوفو لي سويت ماجوري مينوري و بورني. نديرو واحد البتي رابيل بالنسبه لي ما كيعرفش. هذيك او اللي كتكون مقلوبه هي الرمز ديال il existe. ا مقلوبه هي quel que soit، و او هي appartient. Donc في une suite majorée il existe واحد M كبيرة appartient à l'ensemble R، بحيث quel que soit N appartient à I. I راه في l'ensemble N، UN صغر من M. suite minorée العكس، il existe واحد M صغيرة appartient à R، مثلا 1 2 3 4، بحيث quel que soit N صغيرة appartient à I، UN صغر من M. و suite bornée هي بجوج، كتكون ماجوري و مينوري. il existe واحد M كبيرة و M صغيرة appartient à R، بحيث quel que soit N appartient à I، UN محصورة بين M صغيرة و M كبيرة. غنوضحو هادشي بواحد المثال. soit une suite UN N صغيرة appartient à N، UN égale 3N plus 4 على N plus 1. On doit démontrer que UN محصورة ما بين 3 و 4.
اش غادي نديرو؟ نبداو بلا بارتي اللي على اليمين الاولى، نديرو او ان موان 4. او ان موان 4 هي او ان او ان هي 3 ان بلس 4 على ان بلس 1 موان 4. موان 4 نضربوها في ان بلس 1 الفوق و ان بلس 1 لتحت، ونديرو سوس نقصوها. دونك او ان موان 4 ايكالا موان ان على ان بلس 1. احنا قلنا باللي ان صغيرة ابارتيان ا لونسومبل ان. لونسومبل ان فيه غير الاعداد لي بوزيتيف وفيه الزيرو. دونك الا جينا نعوضو باي عدد هاد الشيء اللي خرج لينا غادي يخرج لينا نيجاتيف. دونك او ان صغر من 4. دونك لا سويت est majorée par 4. ونديمونطريو الثانية نفس القضية او ان موان 3 غتخرج لينا 3 ان بلس 4 على ان بلس 1 موان 3 في ان بلس 1 على ان بلس 1، والريزولطا غادي يخرج لينا هو 1 على ان بلس 1. هذا ديما بوزيتيف، دونك ديما كبر من 0. الوغ لا سويت اي مينوري باغ 3. هنا كنستنتجو باللي هاد لا سويت الي بوغني محصورة بين 3 ومحصورة بين 4. دابا غادي نشوفو سويت ديكرواسونت و سويت كرواسونت، التزايدية والتناقصية. نبداو بسويت ديكرواسونت. quel que soit n appartient à i ضمن n ديما un plus 1 أصغر من أو يساوي un. ندير واحد اكزومبل. حنا عندنا un إيكالا موان 2n بلس 1. ديما اش كنديرو باش نبرهنو هاديك؟ كنجيو نشوفو هاديك ندير واحد الناقص un بلس 1 موان un، نشوفوها واش صغر من 0. un بلس 1 موان un نعوضو هذيك داكشي لداخل نعوضوه ب n بلس 1 و n هي موان 2 n بلس 1 بلس 1 بلس 2 n موان 1. هادي تخرج لنا ايكالا ناقص جوج. الي نيجاتيف دونك الي décroissante. croissante quel que soit n appartient à i un plus 1 كبر من un. دونك نديرو واحد المثال un égale à 2n plus 1 نديرو عاوتاني ناقص un plus 1 moins un égale جوج n plus واحد plus واحد ناقص جوج n moins 1. توتال كيخرج لينا هو جوج. دونك جوج كبر من 0. دونك هاد السويت الي كرواسونت. وكاينه عاوتاني ستريكتومون ديكرواسونت و ستريكتومون كرواسونت، كتكون ماشي اصغر من او يساوي مي اصغر ديريكت ولا اكبر ديريكت.